my work. برايكم، سؤال لكم، هذا النمط انه انطيك جملة واقول لك use just او use already او use كذا، برايكم ايش كم مرة جاي بالوزاري؟ ايش قد تتوقعون؟ ايش كم مرة جاي نمط انه اعطيك مثال واقول لك use just، use already، use فلان اداه، ايش كم مرة؟ ولا مره. هذا نمط مال خامس اعدادي. هذا نمط سهل. الانمطه المهمة هنا.